ردوا بالكم باش كتغسلوا شعركم. هاد la marque هادي بالضبط الاغلبية ديال الاسر المغربية كتستعملها. في هاد la vidéo غنشوفوا التنقيط والمكونات ديال الانواع ديال هاد la marque هادي، وفي الاخر ديال الفيديو غتلقاو البدائل من نفس الماركة اللي هي مزيانه. غنبداو باول نوع كما كتشوفوا معايا، هو هذا اللي اللون ديالو هكذا gris، هذا ديال الغسول الاغلبية كيستعملوا. احنا غنشوفوا التنقيط ديالو شحال غادي يعطينا. كما كتشوفوا معايا هنايا غادي يطلع ليا التنقيط اللي هو 1/100، شي حاجة اللي كارثية خايبة بزاف. السبب هو ديك المادة الاولى اللي كتعادل التاثير ديال البارابين، هي كمادة حافظه كتصنف يعني من المواد المسرطنه لجعل السلامة، لذلك من الاحسن نتفاداو اي منتوجات كتحتوي على هاد المادة هادي. بنفس الشيء غندوزو النوع الثاني اللي هو هذا اللي غادي يبان قدامكم ديال هاد البرتقالي، هذا اللي ديال الاركان، زيت الاركان. غنشوفوا حتى هو التنقيط ديالو كما غتشوفوا معايا هنايا غادي يطلع لينا التنقيط ديالو هو 7/100، كذلك يعني تقريبا نفس المكونات، وديك المادة هي الاولى على راس ديال المكونات كتشكل خطر، حتى هو كيبقى كارثي بنفس يعني الدرجة ديال الاول. غندوزو للنوع الثالث من نفس la marque اللي هو هذا اللي غتشوفوه هنايا قدامكم، هذا الاصفر هذا بزاف كيتستعمل، هذا ديال البيض، هو يعني من الانواع الاولى ديال هاد la marque اللي خرجت. هذا غتشوفوا التنقيط ديالو 37/100، التنقيط شوية moyen كما كتشوفوا médiocre، يعني ما بيهش ديك المادة المسرطنه ما كايناش، يعني كتبقى فقط مواد لان التاثير منخفض كما كتشوفوا، يعني واخا هكذاك باقي الخطر كاين، والنقطة ماشي غير يعني مشرفة. الرابع عفوا اللي غنشوفو هو هذا البنفسجي، هذا بالخلاصه ديال الخزامه او بزيت الخزامه، التنقيط تاعو 50/100، تنقيط جيد كما كتشوفوا. هذا يعني اول واحد من بين هاد la marque اللي فيه تنقيط صراحة زوين، ديك المادة ما كايناش، المواد اللي بقاو كلهم منهم تاثير منخفض، لذلك هذا كنصح به الصراحة زوين بزاف، المكونات ديالو امن، ممكن الواحد يستعملو وبالو مهني. بنفس الشيء غندوزو للنوع الاخير اللي غتشوفوا معايا اللي هو هذا الكحل، هذا بالخلاصه ديال الحبة السوداء، حتى هو تقريبا بحال هاد الموف دابا اللي دوزنا. غنشوفوا التنقيط ديالو شحال غادي يطلع لينا. كما غتشوفوا معايا غادي يطلع ليا كذلك نفس النقطة تقريبا 50/100، نفس النقطة الاول، والمكونات تقريبا راهم بحال بحال، كيبقى هذا هو يعني احسنهم، يعني الا خدينا الانواع كاملين ديال هاد la marque هادي، هاد جوج، هذا ديال الخزامه وهذا ديال الحبة السوداء كما شفتوا كيبقاو هما احسن اختيارات كبدائل. لذلك خصنا نردوا بالنا، يعني واخا يكون واخا تقول راهو نفس المنتوج راه بحال هذا بحال هذا، ولكن لا، المكونات راه كتختلف، وكذلك يعني النقطة كتختلف. لذلك ردوا بالكم من الاستهلاك اليومي ديالكم ديال هذا المنتوج. كنتمنى انني فدتكم، ما تنساوش تابوناو عندي في la chaîne باش دائما توصلوا بكل جديد.